المعزين، الله يبارك فيكم ان شاء الله. اريد هاي الجوقه تعبر لنا حتى سواد المجلس، الله يبارك فيكم. اي والله اي والله. انا واقف ما اشوفه قاعد اتكلم. لا مربع صباح جاك اروح صباح لهناك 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 سواد المجلس لهناك، الله يبارك فيك. عصر الثاني، الله يبارك فيكم ان شاء الله. ما قهوة. وين ابوي؟ وين؟ هذا هو؟ ان شاء الله تنجح بالكتاب. ها؟ هاي الأخيرة من؟ بعد 4